خوتي والله ما ماتش تاع نخسروا 1-0، واش جات هكاك، وان شاء الله وبصحتهم. الجزائر رابحين ولا خاسرين، الجزائر تبقى هي. بالماضي بزاف بزاف من 2000، من 2021 وانت. الماضي هذو كاع دعاوي تاع بالرحمة وابراهيمي. الماضي اليوم كاع ما جبتهاش، ونقولوا لك ان شاء الله الماتش الجاي ان شاء الله نجيبوها. معليش يا اخو، خسرونا، ما يحبوناش يا اخو. حنا ربحنا، ماشي ما ربحناش، خسرونا حنا.